القبض على عدد كبير من مشاهير السوشيال ميديا في عملية أمنية مفاجئة. منهم شاكر تم القبض على مداهم، واحد من أكتر الأسماء اللي كانت بتتصدر الترند. القبض على سوزي الأردنية وأم مكة وأم سجدة وغيرهم من الشخصيات اللي كانوا دايما بيظهروا في البثوث المباشرة على السوشيال ميديا. ضرورة إنشاء نقابات عمالية للعاملين بقطاعات التكنولوجيا والتي يمكن العمل فيها عن بعد أو الصناعات الجديدة غير مدرجة مثل صناعة السوشيال ميديا واليوتيوب والبلوجر وجوجل وغيرها من الصناعات التي يمكن للدولة ضبطها وإحكام الرقابة عليها، ولأن هذه المهن فرضت نفسها على العالم بأكمله، ومن الأولى أن تكون مصر صاحبة الخطوة الأولى في هذا الشأن.